بالتزامن مع انتشار صور لغزو الجراد ملعب الشرائع في مكة المكرمة خلال المباراة التي جمعت نادي النصر والوحدة بالدوري السعودي، تداولت صفحات على مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو لأسراب جراد قالت إنه مصور حديثا في المملكة. وبحسب وسائل إعلام فإن الادعاء مضلل، والفيديو منشور قبل سنوات، وتظهر في الفيديو أسراب كثيفة لحشرات. وجاء في التعليق المرافق: الجراد في السعودية يا رب سلم، الجراد آية من آيات الله. وحصد المقطع آلاف المشاهدات في سياق غزو الجراد لملعب الشرائع في مكة المكرمة خلال المباراة الأخيرة التي جمعت نادي النصر والوحدة بحسب صور نشرتها وسائل إعلام محلية. وأوضح المركز الوطني للوقاية من الآفات النباتية والأمراض الحيوانية ومكافحتها في السعودية أن الجراد الذي ظهر في الملعب لا يضر بالمحاصيل الزراعية. أما الفيديو المتداول فهو قديم ولا علاقة له بذلك، فبعد تقطيعه إلى مشاهد ثابتة يرشد البحث إليه منشورا على حسابات عدة في موقع تويتر بتاريخ 23 من فبراير من سنة 2020. وقال ناشر الفيديو إنه مصور في مدينة الدمام السعودية.